النبر لغة يطلق إما على الهمز، نبر فلان يعني همز، أو على شدة الصياح. شو شدة الصياح؟ يعني رفع الصوت. المقصود هنا هو المعنى الثاني مو المعنى الأول. وفي علم الأصوات، إذا مو بعلم التجويد، هو الضغط على مقطع أو حرف معين بحيث يكون صوته أعلى بقليل مما جاوره من الحروف. هذا بعلم الأصوات. طب هل لهذا الكلام صدى في قراءتنا للقرآن الكريم؟ والنبر بحث قديم جديد، يعني قصدي قديم في مضمونه جديد في اسمه. هذه كلمة نبر مو مستعملة. قديم في موضوعه جديد في تسميته وأسلوب عرضه. وقد ذكر عددا من مسائله مكي بن أبي طالب رحمه الله في الرعاية في باب المشددات وما بعده، وكذلك فعل عدد غيره من أئمة التجويد في مصنفاتهم. وقد تتبعت مسائل النبر لسبب لفظي مو لسبب معنوي فيما وقع تحت يدي من تلك المصنفات ومما تلقيته من شيوخ الأجلاء، فإذا هي 5 مسائل وإليك بيانها في اللوحات التالية. الأمر الأول الله يسلمكم الوقف على المشدد. لما نحن منقول هو الحي لا إله إلا هو، ما هي؟ لو أردت أن أقف على هو الحي، تأملوا خليكم معي شوي. هو الحي، حي، كم ياء هدول؟ ياءان. حي هذه ساكنة، يو هذه ايه؟ متحركة. وبث كم ثاء؟ ثاءان. وبث هذه ثاء ساكنة، ثاء هذه ثاء ايه؟ نعم. وكل أمر مستقر. قر هذه ايش؟ الراء الأولى. رن هذه ايه؟ الراء الثانية. طب أنا لما بدي وقف على الحي سوف أقول هو الحي. انظر، حي كم ياء عم بنطق؟ واحدة. وبث كم ثاء عم بنطق؟ مستقر. قر كم راء عم بنطق؟ راء. وكأنه سقط من التلاوة حرف. فنبه الأئمة أنه عند الوقف على شيء من هذا في القرآن الكريم علينا أن نقف بضغط من الحرف الذي قبل المشدد. هو الحي. وبث مستقر. قر بدل ما أقول مستقر بوزن مفتعل، ماذا أقول؟ مستقر. فإن لم يصبها وابل فطل، ولا أقول فطل على وزن بطل. انتبهنا كيف؟ هذا هو الوقف على المشدد. وكل هذا ما في خلاف بين المشايخ. أي شيخ بتقرأ عليه متقن ذي إسناد متصل، إذا قلت أمامه فإن لم يصبها وابل فطل، شو بيقول لك؟ فطل. يصلون على النبي، شو بيقول لك؟ على النبي. بين التشديد، ما بيقول لك انبر أو جيب نبر. شو بيقول لك؟ بين التشديد. ويستثنى من الوقف على الحرف المشدد، ما قلنا لابد من الضغط إذا وقفت على حرف مشدد، يستثنى من هذا مسألتان. هذا كلام كله من عندي، الوقف يعني من عندي صياغة، لكن هو هكذا قرأنا به. أولا الوقف على النون والميم المشددتين. أنت لما تقف على ولكن
في الوصل شو بتقول بالوصل؟ ولكن أكثرهم لا يعلمون. وإذا وقفت شو بتقول؟ ولكن. أرأيتم إلى تلك الغنة الممطوطة؟ ألم تدل السامع على أن هذه النون في الوصل مشددة؟ إذن لماذا النبر؟ لو كانت ولكن أو لكن الله يشهد بما أنزل إليك، لو كانت كذلك شو بنقول؟ لكن ولكن. وضح الله يسلمكم؟ فالنبر هنا إذا بدنا نجيبه بيطلع ما له معنى ولم نتلقاه أصلا. لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان. هالغنة هذه المطولة أفهمت السامع أن هذه النون في الوصل، نعم، وكذلك في اليم، نعم. أيضا المسألة الثانية التي تستثنى من الوقف على المشدد حرف القلقلة الموقوف عليه بالتشديد. لما أنت بتقول الله يسلمك وتب، كم باء نطقت في الوصل؟ باءان. ولما بتوقف بتقول وتب هذه الأولى، هذه مين؟ لماذا النبر؟ ما له معنى. قوله الحق، كم قاف عم تنطق؟ إذا ما سقط شيء من التلاوة حتى تشير إليه. وضح الله يسلمكم؟ المسألة الثانية عند نطق الواو والياء المشددتين. أولي القوة، إذا ما بينا التشديد شو بتطلع معنا؟ أولي القوة. القوة هذا إيش صارت؟ مدية ولا مد هنا. أولي القوة، قوة لابد من إيه؟ إظهار التشديد. نفس الشيء بالنسبة للياء. شرقية، لو لم أفعل لكانت شرقية ولا يرضاها الشيوخ. انتبهنا كيف؟ لكن شو بيقولوا لك إذا غلطت؟ شو بيقولوا لك؟ بين التشديد. انتبهنا كيف؟ عند الانتقال من حرف مد إلى الحرف الأول من المشدد، لما بيكون عندك حرف مد وبعده حرف أول من المشدد، يعني في المد اللازم المثقل، قلنا في دروسنا الأولى لما بدينا أن الحرف الساكن يخرج بإيه؟ بالتصادم. هالتصادم هذا إذا ما كان واضح وتحول إلى تلامس ما بيعطي صوت. أيام نسمع من بعض إخواننا ولا الضالين، شو سمعتوا هلأ أنتم؟ كأنه لام مكسورة. ها؟ أعيدها خطأ ولا الضالين. وين اللام الأولى؟ ولا الضالين. لي، انتبهتوا؟ فإذا لابد من بيان عند الانتقال من حرف المد إلى الأول من المشدد، لابد من ضغطة بسيطة من غير تكلف، هدفها بيان الحرف الساكن. عند الوقف على همزة مسبوقة بحرف مد أو لين، هذه كمان لابد منها الله يسلمكم. بينا بأنه لما بدنا نوقف على كلمة آخرها همزة لابد من أن يتصادم الوتران. انتبهنا؟ من السماء، لابد من إيه؟ حتى يطلع الصوت. أما إذا قلنا من السماء وين الهمزة؟ ضاعت. وقيسوا عليها بقية الأمثلة. الأمر الخامس والأخير من المواضع التي لا بد فيها من النبر هو سقوط ألف التثنية إذا التبس نطقه بالمفرد. هذا القيد، ركزوا معي بالمسألة الخامسة دقيقة شوي. سقوط ألف التثنية للتخلص من التقاء الساكنين بشرط شو؟
التبس نطقه بالمفرد. لما نقول قوله تعالى فلما ذاق الشجرة، اسمعوا هيك، ذاق الشجرة، من الضغطة فهم السامع انه اللي ذاقوا الشجرة كم واحد. لكن اذا قلت انا فلما ذاق الشجرة صار كأنه الذي ذاق الشجرة نفر واحد. كذلك الامر واستبق، اسمع الغلط، واستبق الباب، كأنه في نفر هو الذي استبق الباب. لكن لما بتقول واستبق الباب وقدت، واستبق الباب، شفت هي شغلة بسيطة لكنها موجودة. الأمر الرابع، عفوا الثالث، وقال الحمد لله، على لسان مين؟ داود وسليمان. وقال الحمد لله، لولا تلك الضغطة وقال الحمد لله كأنه الذي قال شخص واحد. كم مسألة صاروا، أو كم موضع بالأحرى؟ كم موضع؟ 3 مواضع. في موضع رابع في ألف تثنية وتسقط بالوصل للتخلص من التقاء الساكنين، لكن لا داعي للنبر عندها لأنها لا تلتبس بالمفرد، وهي بخلاف دعا والله ربهما لعدم التباسه بالمفرد. هلا لما بتقول انت دعا والله ربهما بدون نبر، دعا والله، هل التبست بالمفرد؟ المفرد دعا الله، دعا الله، دعا والله، فما في، بخلاف الأمثلة الثلاثة التي قبله في التباس بالمفرد. انتبهنا كيف؟ إذن النبر هنا القصد منه دفع وهم لدى السامع. هذا الذي كنت قد دونته في النبر.